الظلمات الى النور. يا نور يا معود. من الظلمات اللي بموبايلي الى النور اللي بموبايلك. بس دقيقة. يا شباب، طبعا كنا نلعب طوبة ويا كرار، اللي هو اللعبة كلها على كرار عباس، عباله اسمه احمد. صار لي ساعة صحيح. اخر شيء مرة قلت له حبيبي حمودي، طلع اسمه كرار، والله ما ادري. يلا عادي، بس شلون هاللعبه؟ والله اللعبة حلوة. باعوا يا شباب. ياسر بدع هجوميا، ما بدعت دفاعيا. يا ابوي عباس كل ساعة اريد اشوتها يمد رجله، انقلب فان دايك، ومن صد انا ضد كرار بالت جول بالميت شوت شتنا عليه، يلا جول. بعدين انا عرفت الطريقة تشوت عليه، اسوي لها چنبل من فوق، لان هو قبل ينزل لها عبالك تير شتيجن، ها. بس هاي مثل اللعبة صدقيه، ما اخليك تسوي جنبل. ها. لان قبل يهجم عليك على رجلك، بس لين شو اسمه تجول فاخليها. المهم يا شباب، اقول لك مو جبنا ثلاث بطاله بعد بطلين خلصان. هاي بس انا بطل شربت منه شوي. زين سويت. المهم يا شباب، لعبنا تقول انا بالبداية لعب شوتات، انا وعباس اجى من هناك كرار قال يلا خلي اشوت وياكم، ظل تشوت ويانا، اجى واحد رابع يصدنا، وانا وعباس كرار تشوت عليه. انا صورت، موبايل بجيبك؟ وايد اي. انا صورت الشوتات ايش كم شوته، وراها لعبنا تقول انا ضد عباس، وراها انا ضد كرار، وراها عباس ضد كرار، وراها انا ضد عباس، وراها انا ضد كرار. ظلينا نلعب خوش لعبه، تونسنا وركضنا هوايه. امشي حركنا جسمنا. إيه. رغم انه احنا صرنا وايد اكل. وراها قلت لهم يلا تشوتوا علي، راح اصد صدمة صاير. وقوة شقينا شق. حبسوني ست شوتات كلهن قلعه. المهم طبينا بالستة، السبت 7:15 تقريبا. اجى ابو عمر، ابو عمر انت تحبه؟ ها؟ لا هسه مو كذا. بس كذا خلانا نلعب. هو لو مثلا ماكو حجز ايه؟ شوية ويطلعنا، بس لين اكو حجز ملتهي بالبطولة. ايه خطيه، تدري دومه هيك بطولات ابو عمر يسوي؟ إيه بس صغار. ايه صح. 6 2007، ولو هم هذول هسه مراهقين مال هذا الوقت. انا ملاحظ شغله هاي الفترة، قاعد نروح انا من التارتون انباع عليهم. اكبر واحد ايش قد مواليده؟ بيت. 2006 2005 ماكو. ايوه. والله العظيم اصغر واحد ايش قد مواليده؟ 2010 11. لا 2015 تلقى. يعني عمره 10 سنين هذا. 10 سنين تلقى، 8 سنين تلقى، والله 7 سنين هيك هالطول تلقاه، حتى 7 سنين. طبعا هاي انشائيه الانوار. حيدر. ايه حيدر اسعد. صار لك ايش قد ملاعب هيك لعبه عباس؟ صار لك ايش قد؟ يقول صار شهر ونص هيك. تعرف صار لي ايش قد داني؟ إيه. قبل نص السنة باسبوع. لا. مو قبل كلش نص هواي. السنة باسبوعين، نص السنة شو وقت؟ قبل 3 اسابيع. نص السنة صار لها ايش قد؟ صار له 5 اسابيع؟ صار لها 5 اسابيع. إيه، يعني شهر وشوية، انا قلت شهر ونص. يعني نفس الشيء. إيه، تقريبا. اي مو انا كنت العب، انا مو انا اقول لك لعباتي يختلفن عن لعباتك. انا شفت لعباتك بالفيديو اللي دزيت لي اياه بالجامعة. وانا اقول ما لك تركضون، ما تركضون. مو ما نركض، انا بالنسبة لي انت هسه شفتني بهاي اللعبة. تم اختراع الركض عام 1900. انت هسه احنا لو مثلا لعبه تستوجب الركض نركض نلعب، بينما احنا بيناتنا احنا نهاية الدوام. نهاية اي شلون الدوام. ما كان. ايه. اي بس المهم نلعب طابة. انا لعباتي ركض إيه. كلها والله. بس انت شفتني من لعبت وياك بس انا ركضت. ركضت ركض وما صاير. شنو عبالك قبل كم يوم كنت تلعب؟ وين هم ركضت؟ اي. بس الاقل منه كرار. نكفه، ظلينا نكفه ونقول. بس هو زين. بس هو هم شوت عليك. انا يباوع من كنت جولتي ما توقعتها. كفني وقول. اقول لك ترى جولتي حقه يكون بضغط انه ورا الجول، بينما انا لو كنت اريد اقطعها منه كان ما خليته يكفني. بس لين جولتي اني الجولتي صار عليه ضغط ورا جول، لازم ما احتمال تشوتها ويقول انا عبالي راح اشوتها، فما جيت له، عرفت؟ نجح. همين انا صرت افوت كم هجمة كان اقدر افوز. اي بس بعدين فزت ايش قد 2-1؟ فزت اي. انت شنو حمست علي بدون ما ادري صديتها جت بيدي. ها؟ شوتها كرار طلعتها من الخطاني. كنا خوش لعبنا. اي خوش لعبنا. اجاني عباس يا شباب، راسلني بال2 الظهر. ايش قال لي؟ قال لي راح اجي لبغداد، اكو طوبه. عباس يا شباب، الاتصال 40 دقيقة، يأكد علي اكو لعبة لو لا. 40 دقيقة. قلت له يابا والله اكو لعبة. يمشي قبل عباس العبادي. وين؟ شو تسوي عباس العبادي؟ نضم الحذية ونروح على عباس العبادي. شو تسوي؟ اقول لك شو تسوي؟ اي. شو اسوي؟ واضح. أنا قلت له نروح الحيدر اخو عباس العبادي، وهو عنده فريق مال طوبة. نحن الحيدر طلع رايح للزيارة. نحن الصديق حيدر طلع هو ما رايح للزيارة، خاله رايح للزيارة، هو ضال بالاسواق. وقال كل جماعتنا بالزيارة. عباس هنا يأس. قلت له والله نروح للسده يا ياسر رسول. قال لي هذا ياسر رسول العب وياه وليه ما العب، العب وياه وليه، ما العب وياه طبعا. قلت له عوف ياسر رسول، امشي نروح لابو عمر. قال الكلمة الشهيرة مال وذاك ال vlog، اعيد لكم اياها. رحنا لابو عمر، قلنا له هذا عباس جاي خطار، نفس ال vlog السابق. نفس الكليشه. اي. يعني تمشين عليه. قال يلا خذوا راحتكم، اقعد اقعد عباس. قال يلا خذوا راحتكم العبوا بيها. قطانا من 6 ل6:30، 6 ل6:30 لعبنا يا شباب، من 6 ل7:15، لحد ما متنا تعب، ركضنا ركض. حتى قبل 6. ايه. قبل 6. ها ياسر، ها ياسر، ايش قاعد تسوي؟ راح نروح وين؟ بيت جدك؟ والله ما ادري. بس قاعد تصور؟ لا. لا. قاعد تقصد فيه. المهم يا شباب، راح اروح البيت جده، راح اخلي الموبايل يمي، راح اسلم عليهم، يقعد يمهم نص ساعة، وراها يقول لهم صديقي عازمني على العشاء. طور. تعال، ما يستاهل كفر؟ لا والله يستاهل. تعال شوفه صار له ايش قد؟ كرم الله، هذا الموبايل اكبر من نص المراهقين مال هذا الوقت. اي، صار له ايش قد بشرفك؟ والله على الاقل 5 سنين. اي صح، 5 سنين وشوية، بس ايش قد متحمل. اي والله، احنا كاسة جاز يتحمل 5 سنين. اي، اصلي اصلي. وتعرف هسه بيش اشتريته بوقتها؟ إيه. ما تصدق. 150. لا، 275. طلعت فلوسه يعني. مو فلوسه. 3 سنين تطلع فلوسه. بس عباس، احنا مو طالعين حلوين بالفيديو؟ من بطل مال باربيكان. اوه لا لا لا. ليش ليش؟ شوف نسبة الكحول 90%. عباس، تعال نشتري، تعال. ها؟ تعال نشتري باربيكان. لا لا لا، ما نشتري. ليش؟ نشتري. وهسه طبعا شباب راح يطلب عباس. والله يا شباب ما راح يطلب، بس الكاميرا هسه بعيدة. نشوف ايش راح يطلب، ايش راح يطلب عباس؟ يا اسمعني، هذا اخر خيار نخليه ولا هو غالي كلش. حدك 18. اسمعني. اكو شيء اكثر من ممكن 18؟ نفر كباب دجاج، نص نفر 8. ايش كم شيش؟ نص نفر 4 ونص 2. يعني نص نفر ايش كم شيش؟ 2. يعني اذا اثنين ولك اثنين؟ لا، اثنين، واحد لك وواحد لي. فقور ما مفقور. اسمعني. احنا جاي نتعشى ولا جاي نقنق؟ اسمعني، فاهيتا، اسمعني، تعال مدن مدن يعني مدن. في كباب بس كون دجاج، اللحم ما نعرف شنو اللحم. كباب هذا هنا. بس كون دجاج، لان اللحم ما ضامنين. كباب دجاج 16، النص ب 8، اثنين. اللي ولك. وممكن ناخذ بعد شغله ويا شغله. وياها مثل ايش؟ صاجي او صاج لحم، صاج دجاج. قاعد نطلب، خليه يطلب. بس انا صعب من السبت السادس. يطلب يا معود. بابا معون finger. بينه وين؟ هذا ب 2000. ايه خوش خوش. يعني هيك كوجبه جانبيه. خوش، تدلل. بعد. معون واحد لا معونين؟ دجاج. ب 2004، 6، 6 ومن هناك 16. ولا. 6 ومن هناك 8، 14. إيه. بعد لنا 4. هاي. لا، بعد هاي. 4. هاي والله. شوف لك، شوف لك يا معود. هاي يا معود. ها، تريد؟ اوقف اوقف. ناخذ لفه همبرجر 4. ب 4000. خمر 18 كيلو نصف. شنو؟ احنا خمر 18 كيلو نصف. هذا هو العاد. لا، خليه 14 جيد، يعني هو هواي بالنسبة انا لي. مجاب حدد. هواي ها. كيفك انت؟ انا قلت لك حدك 18. والله هواي. تقدر. والله هواي والله. المي لا تشرب، تقوم تشبع. قمت والله. راح يجيبون لنا المقبلات. معهم finger، نص نفر كباب دجاج، وش اسمه، لفة همبرجر بالدجاج بالجبن، دجاج بالجبن. ولا همبرجر دجاج، نص كباب دجاج. اي. ما finger. نتعشى هذا ونقوم. بس اسمعني، ياسر طلب. نتعشى هذا ونقوم، شنو السالفة؟ نتعشى هذا ونقوم؟ طلع ترى طلبت ب 14. عادي، فدوى لك. يعني اعرف مبلغ والله وايد، اعذرنا والله، اعتذر. بعد شلون يحكي؟ بعد الرسميات عمي، بس ليش ما نتعشى هذا ونطلع؟ يلا، طلب مو لنا طبعا. بعد طلبنا، بس هم لواته شافونا طلبنا، يلا نزل. ما طلبنا، هم جابوا، يلا. ايه صح. اكو هذا البنجل سلام. بس قال يصور قبل لا نقنك. طبعا هذا اول شيء راح يجي الكباب، كباب دجاج. عباس، اذا كنت تاكلين اثنين ناكلها. لا رحم الله والديك، تسلم تسلم. بس قدام الكاميرا. ما اكل والله. راح نقنق مو؟ لا، ما يعني قلاصه كذا. شباب، راح نرجع ورا الوجبه، ورا بنخلص. بوز عراقي اصيل، تقول له نصها لفه همبرجر. نص نفر همبرجر. يعني شي شلون؟ والله يعني نص لفه ياكلها ويعطيني اياها. تاكل نصها، خرب يومك. عمر مرموش، هذا عمر، شو الكاميرات كلها على عمر مرموش المصري. اذا ما يصير خليفة محمد صلاح هو احسن. فاشل. كسر الدنيا بفرانكفورت بالدوري الالماني. عباس، انت بايش راح تبدي؟ انا عن نفسي راح نقنق أبدي. بالكباب. اول لعبه له طالع. من هو؟ عمر مرموش. فقر؟ اي. 1-0، دقيقة 1، دقيقة 2. 18. نص كباب ذول المعدان قاعدين واحد صح بالله. تخيل ايش قد يعني اغلى من هيك؟ مثلا finger هذا ماعون كامل ب 2000، لكن هذا بس هيك ب 3000 ما ادري. خلاص، شنو الفرق؟ بس مو ايجاراتهم عالية. لا، هو حكومي. اقصد اللي نادي حكومي، كافتيريا حكوميه. يعني بدون ايجار. الحين عمر مرموش هاي جول حرة. بعد. ها؟ وين هذا؟ سده سده. أقول لك. خط الدفاع. اقول لك شو مبالك من زوم متغوشة الكاميرا، ليش؟ مو تغوشت، يعني اكو هواي ضويع، لازم فوق. عباس، تنقنق؟ لا والله، الحمد لله شبعت. شو ما اكلت شي عباس؟ لا، شكلنا عندي. بس تنقلق. اي، بس نقلنا شوية، ما مشتيت انا. شايفكم همبرجر و finger هناك، بس يجي جالس يقول لي لا وعمر مرموش ما قاول، كملنا الوزن وعمر مرموش ما قاول. اي والله. بس هو خوش لاعب. خوش لاعب في تضييع الفرص. لا عباس، شو يعني يسوي؟ ضيعنا بشكل انت ما تقدر تحكي عليه، شلون مهاجم. ضيعنا بشكل احترافي. تعال نغسل. طبعا البنجلاديش من شافنا قاعدين نسوي خزليده، قالوا تعال شوف ايش طالبين، ايش يطلبون. بعد ما يجي بقى قاعد يسولف. سليده. 24 داير مغلس، شو لازم احنا نروح له؟ يقول لنا تعال انا بنجلاديش، يقول لنا تعال. تاخذوا الطلب، مو ولا احد ياخذكم. اي والله. طبعا يا شباب، الاكل كلش طيب، ايش قد كلش طيب. ها عمر مرموش. لا لا. مودين. بالجول. طيحه. اي. عباس، شو رايك بالوجبه؟ تسلل. بس عادي، لا، تسلل. عباس، شو رايك بالوجبه؟ والله الوجبة كلش طيبه، يعني اطيب شيء كان فيها كباب. صراحة كباب. ليش ما طلبت كباب لحم؟ انت تفكر واحد. ما يطلع معنا طاير، احنا من قاعنا مطفين. ومو بس هيك ارخص، كباب لحم مو ارخص من كباب دجاج؟ كباب دجاج ارخص، ارخص بشيء بسيط يعني. ليش؟ مو زي ما نص نفر ب9. 18 ب 16. فهمت فهمت. انت جنب بنجلاديش، ايش تحكي؟ يلا احكي وياك بس. كابتن، فين بيبسي؟ قام يجيب لنا شيء. لا، مصيح يعني احترامات فول، احنا كل ما تعمل طبله لازم احترام. لازم تباوع ليش؟ يعني ممكن هذا. قل له قصب، انا ما اشرب الا قصبه، والله ما حدا، والله ما احب الا قصبه. قل له ابو الاحمر. بعدين قصة طويلة. فين قصبه؟ فين قصب؟ وبعدين نروح للدرجة. عباس، اوه، الثاني الاول، جول! عمر مرموش الجنب. لا. يا ولد. شو جول؟ أوه، تسلل هيك. بالله بالله قصب، عيني يا ولد، فين قصب؟ فين قصب؟ رقم 7 مرموش. تخيل يعيد. كريستيانو فريق. تخيل يعيد. تخسر. ترى ليش؟ بس مصري يعيد مسيرة أوروبي، احنا ابد مو تسلل. دعوه الفودين ابني من الاخضر. ما اطلق من اطلق. ترى فودين ما كان. مو شبه مرموش. اي، انا ما اشرب البيبسي الا قصب. يقول عندي قصبة 20 سنتيم، تعرف وين اخليها؟ 3 انش. عندي ابره، عندي قصبه 5. هاي هي، الحمد لله. يلا شباب. يلا شباب، هسه خلينا نخلص البيبسي ونطلع. طبعا يا شباب، شرب الكحول في شوارع بغداد ويا عباس. عباس، عباس، تشرب؟ لا سلام، ما عليك. لا لا لا، اشرب اشرب. ما عليك، ما عليك. ايش، اشرب شوية. لا، ما بعطيك. عباس يا شباب توب، مرة سويتها بي ب 2000 وش قد؟ في 22 تقريبا، 23. 23، 22. 23 سويتها بي، شرب باربيكان وصورت، رحت شربتها بالقناة، شرب الكحول، جاب مشاهدات 1600 مشاهدة. وهذا اول فيديو لنا، احنا جاي فوق الالف. ايه، اول فيديو صحيح ان احنا تظاهرين فيه. إيه. اما فيديوهات ال gaming حتى 17,000 واصلين. اي، بس يعني 1800 علينا. علينا صح. كلش هاي اول زين. مره بفضل الكحول، بفضل الشباب. هاي مو كحول، تبذلون من الشباب، هاي مو كحول، باعوها، هذا عاري يعني شعير بس بطعم مطعم. ثاني مرة سويتها بيك العام 2024. اي. اللي هو هسه نشرته ب 2025. كتبت شرب الكحول، كان يقول لي عباس وصلنا على الواتساب، ياسر غير الصورة. ها ياسر بداعتك، قلت له خلي يصير علي 24 ساعة واغير الصورة. وصدق غيرتها. وهسه عباس راح يرجع. هذول اللي نزلوا بلا، لا، عبالي هم اشوفهم دائما اللي نزلوا بلاكم يجون مرات، بس شنو ما يختلطون بالبيت، ها ما يطلعون للشارع، حتى مدرسة ما عندهم. اي هيجي. ايه، فهسه عباس راح يرجع للحله، يرجع يركب منها سيارات مال مشتل، وقال بس نلقى بس سيارات مال كاظم. اذا نلقى بس سيارات مال كاظم تلاص علينا، صحيح؟ صح. بس احنا راح نشرب وشنو؟ باك هاك صور.